إذا نلاحظ الشطرة الأولى من البيت 24 من منظومة المقدمة، يتكلم فيه إمامنا الجزري رحمه الله عن صفة الصفير في الحروف العربية. كانت العرب إذا نطقت 3 أحرف، وهي ما نراه أمامنا على الشاشة قد لون باللون الأحمر، كانت العرب إذا نطقتها خرج معها صوت حاد يشبه صفير الطائر، وهذا الصفير بسبب ضيق المخرج عند نطق هذه الثلاثة مما يؤدي إلى قوة صوت هذه الحروف. نلاحظ على اللوحة الصفير هو حدة في صوت الحرف تنشأ عن مروره في مجرى ضيق، وحروفه 3: الصاد والسين والزاي. نلاحظ الصورة التي على يسار اللوحة كيف أن مخرج الصاد والسين والزاي، وكنا قد شرحناه في المخارج عندما قال الإمام الجزري رحمه الله: والصفير مستكن منه ومن فوق الثنايا السفلى. بينا بأن على ناطق حروف الصفير وهي الصاد والسين والزاي أن يضع رأس لسانه على أسفل الصفحة الداخلية للثنايا السفلى. انظروا إلى الصورة التي على يسار اللوحة، عندنا الأسنان العليا وعندنا الأسنان السفلى. الأسنان السفلى لها صفحة داخلية وصفحة خارجية. الصفحة الداخلية هي التي من جهة اللسان، فعلى القارئ كما نرى في الصورة أن يضع رأس لسانه أسفل الصفحة الداخلية للأسنان السفلى الأمامية وهي الثنايا. فهذا المجرى لو تنبهنا إليه، انظروا نجد بأن المكان الذي يمر منه الصوت ضيق، لأن اللسان قد توضع بهذه الكيفية التي نراها أمامنا على اللوحة، ولم يبقى لمرور الصوت إلا هذا المجرى الضيق من بين الأسنان العليا والسفلى. فهذا الضيق يجعل للصوت حدة وارتفاعا، هذه الحدة والارتفاع للصوت يسميه العلماء الصفير. وكذلك الصاد وكذلك الزاي إذن هذه الثلاثة، لو أن الكاميرا ترجع لعندي، هذه الثلاثة الأحرف عندما كانت العرب تنطقها كانت تخرجها بهذه الكيفية التي شرحتها لكم، مما يؤدي إلى صوت عال عند نطق هذه الثلاثة: وكذلك المتحرك منها: سا سو سي صا صو صي زا زو زي. فنجد بأن صوت الحرف قوي. لماذا؟ لأنه يمر في مجرى ضيق. وأعود فأذكر ما نبهت عليه عند كلامنا على مخارج الحروف: لا يستعمل القارئ شفتيه في حرف الصاد. مثل الصاد كمثل السين والزاي. لا يقول الواحد هكذا ويزم شفتيه إلى الأمام، لأن هذا العمل إعمال عضو زائد يؤدي إلى تغير صوت الحرف. اسمعوني لو سمحتم. هل سمعنا هذا الصوت؟ اسمعوا الآن. هل لاحظتم الاختلاف الذي حدث لصوت الصاد عندما استعملت شفتي عمدا؟ لم يذكر علماؤنا لا الخليل بن أحمد ولا سيبويه ولا الفراء ولا القطرب ولا الجرمي ولا أحد من الأئمة ذكر أن الشفتين تعملان في حرف الصاد. الصاد مثلها كمثل السين والزاي، لكن هذا خطأ منتشر جدا. يعني حتى عند بعض القراء يستعملون الصاد مع أن هذا لا معنى له. صا صو صي سا سو سي زا زو زي. هذه هي حروف الصفير، وهكذا يجب نطقها. وأعود فأقول إن الصفير صفة قوة تدل على قوة حروف الصفير في السمع. لذلك إذا كان في مثلا كنا نصلي مثلا في المسجد سنة قبلية أو بعدية، وإلى جانبك
أخ متقن للقراءة ولو كان يقرأ سرا فإنك تسمع منه الصاد والسين في الفاتحة، مثلا اهدنا الصراط المستقيم، فتسمع الصراط والمستقيم. لماذا هذين الحرفين بالذات؟ لقوة صوتهما ولما فيهما من حدة، يعني من صفة الصفير. هذا هو بحث الصفير، سهل ما فيه صعوبة إن شاء الله تعالى.